السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله. لقاء جديد ووصفة جديدة، عواشركم مبروكة. اليوم عنا وصفة ديال التحلية سهلة جدا وبسيطة ولذيذة في نفس الوقت، وما كتديش بزاف ديال المقادير، تقريبا المقادير كاملة موجودة في الدار. نبداو على بركة الله مع المقادير. باش نحضروا هاد التحلية هذه كنحتاجوا لتر ديال الحليب، واحد باكيه ديال الكيكس ماريا. انا غادي نستخدم جوج باكيات لاني غنعمل تحليه طبقات. عندنا هنايا جوج كيسان ديال الحليب من غير هادو اللي حنا قلنا لتر، غنغطسوا فيهم كيكس. عندنا هنايا جوج مغارف كبارين ديال المايزينا، 6 مغارف ديال السكر، كل نص لتر كيدي 3 ديال المغارف، واحد الساشي ديال الفاني، واحد الساشي ديال فلون بانان، واحد الساشي ديال فلون ديال الفريز. بالنسبه للفاني غادي نستخدمها مع فلون ديال البنان، كما كتعرفوا الفاني والبنان كيتواتى. غادي نستخدم هذا المول هذا اللي كيتفتح من الجنب. انت تقدر تستخدم اي مول عندك في الدار، ماشي ضروري يكون هذا، واخا المول ديال الكيكه اللي معروف عند الجميع. نبداو على بركه الله نحضروا في التحليه ديالنا. كيف ما كتشوفوا نبداو على بركه الله. بسم الله. غادي نغطسوا كيكس ديالنا بهذا الشكل هذا. بالنسبه للكيكس تستخدم اي نوعيه موجوده عندك في الدار، ماشي ضروري يكون هذا، واخا يكون مربع. هاد التحليه كتجي رائعه جدا. عفوا، كنتمنى تجربوها وتردوا عليا في لي كومونتير اللي عجبتكم. كتجي رائعه جدا. غادي نستمروا بهذه الطريقه حتى نكملوا الطبقه ديال المول كامله، وغادي نخويو الطبقه ديال فلون. غادي نوريكم مراحل خطوه بخطوه. كيف ما كتشوفوا هنايا عملت نصف لتر ديال الحليب و3 مغارف كبارين ديال السكر وجوج مغارف كبارين ديال المايزينا، وغادي نضيفوا دابا الساشيه ديال فلون بانان، وغادي نحركوا المكونات جيدا ونعملوهم على نار متوسطه حتى يبدا يغلى الخليط. ما تخليوهش بزاف باش ما يتقلش بزاف، وغادي نخويه كطبقه اولى. الكيكس ديالنا كيف ما كتشوفوا انا استفتو كيف بهذه الطريقه. شديت حتى المواطع اللي كيبقاو ما كيبانش فيهم كيكس حتى هو عمرته، وغادي نستمروا حتى نكملوا الطبقات. كيف ما كتشوفوا غادي نبقاو نحركوا باستمرار، ما نوقفوش يدنا باش المايزينا ما تحرقش وتلصق في القاع، والنار تكون متوسطه، ما تعملوش النار عاليه بزاف. وغادي نستمروا في التحريك حتى يغلى الخليط شويه. بالنسبه لهاد الرغوه اللي كطلع النفلان، ملي تكون غادي تخويها على كيكس صفيها في الصفي باش ما تهودش هاد الرغوه. كيف ما كتشوفوا دابا الخليط ديالنا وجد، غادي نخويوه. نحاول نظهر لكم، الكاميرا كتضبب كيجي خاتر. وغادي نخويوه على الطبقه الاولى، وغادي نعملوه في الفريغو ربع ساعه باش تتماسك، ومن بعد نحضروا الطبقه الثانيه. ما كتشوفوا دابا غادي نخوي الطبقه الاولى. في هذه الخطوه خدموا بالزربه لان الخليط دغيا كيتقال مع الا كان فوق البوطه كيكون خفيف، بالحق ملي كتزولوا من على النار كيرجع الخليط ثقيل. لهذا خصك تخدم بسرعه وتحاول تجيب الطبقه متساويه في نفس العبار. دابا غادي نعملوا الطبقه الثانيه. نستمروا بنفس الطريقه، كنغطسوا كيكس ديالنا في الحليب غير شويه، ماشي بزاف، ماشي تيشيخ بزاف يتفرتز دغيا. وغادي نعملوا الطبقه الثانيه ايضا بنفس الطريقه. هنايا انا درت لي جوج باكيات ديال الكيكس على حساب كاين جوج طبقات. الا بغيتي تعمل حتى 3 طبقات كتجي رائعه ايضا في المنظر. المهم غادي نكملوا الطريقه على هذا الشكل هذا حتى الفراغات غادي نعمروها كيف ما كتشوفوا، وغادي ندوزو باش نحضروا الطبقه الثانيه. بالنسبه للطبقه الثانيه نفس الشيء. انا هنا استخدمت فقط فلون ديال الفريز، تقدر تستخدم فلون شوكولا او فلون بنكهه ديال الكراميل، كيبقى اختياري. نفس الطريقه كنعملو كيف ما كتشوفوا. من بعد ما كملنا فلون ديالنا، طريقه التزيين بسيطه جدا، تقدر تستخدم اي طريقه ديال التزيين. انا فضلت نستخدم هذه الطريقه بسيطه وما كتاخذش بزاف ديال المكونات والادوات ديال التزيين، فكره بسيطه. بقات في الثلاجه لمده 3 ساعات، شحال ما بردت شحال ما كتكون رائعه. كيف ما كتشوفوا من الداخل
كيفاش كتجي طبقه ديال البسكوي وطبقه ديال الفلون وايضا بسكوي واخيرا فلون ديال الفخيز. كنتمنى تعجبكم هاد الوصفه وتكون خفيفه وظريفه على قلوبكم وتجربوها، واللي جربها يرد عليا في لي كومونتير، كيهموني الاراء ديالكم. وبكم باش كنكمل، كنتمنى تكونوا مرتاحين بالشرح ديالي ونكون عند حسن الظن ديالكم. نلتقي في وصفه اخرى ان شاء الله، مع السلامه.